انتهت نهايه الشوط الثاني واللقاء بفوز المصري البورسعيدي ب3 اهداف على النادي الاهلي عشان تبقى اول هزيمه للنادي الاهلي في الاسبوع ال17. احرز اهداف اللقاء جونيور في الدقيقه 11 ومؤمن زكريا في الدقيقه 72 و84 وعبد الله سيف في الدقيقه 93. وايه اللي احنا بنشوفه ده يا جماعه؟ الجماهير بتجري على لعيبه النادي الاهلي. قبل ما اختم واروح لملعب الاهلي بصوا حضراتكم اهدى ايه لا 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 بيضربوا العيب ده جو بقى معلش احنا بنقول اول لقاء بنقول الروح الطيبه ما ينفعش يا جماعه. الجهاز بيجري واللعيبه بتجري اهدى والامن بيجري ويعني اهدى. يا كان الله فوق لعيبه الاهلي النهارده كان الله فوق لعيبه الاهلي حقيقي اهدى. يعني منظر مش ممكن يعني يا جماعه. النادي الاهلي برضه مستحيل النادي الاهلي برضه كفرقه فريق مصري يعني النادي الاهلي ده مش جاي من بره. يعني منظر الاهلي والزمالك انديه القمه بيحصل معاها كده. غير اتحاد الكره هيكون ايه؟ بصوا حضراتكم لا سيد عبد الحفيظ واكرامي وابراهيم حسن بيحوش اهدى. لا دي مش كوره. كان الله في عون لعيبه النادي الاهلي النهارده. مش عارف اتحاد الكره هيعمل ايه؟ لجنه المسابقات هتقول ايه؟ يعني الصوره قصدك تعبير. يعني بصراحه انا لو النهارده من لعيبه النادي الاهلي يعني بصوا حضراتكم اهدى. يعني لا تعليق مفيش كلام يتقال مش معقول. يعني المناسب يقول من ملعب فيه عصيان وهنا الاعداد بيقول يعني ما خلاص مش محتاج عصيان. لما ينزل كل الجمهور ده على 11 12 ولا 20 واحد هيبقى ايه الموقف؟ مش يعني مش عارف. غير بقى المسابقه ايه ده كله رايح على اوضه اللبس. طب الناس دي هتروح ازاي النهارده من الملعب ده؟ ولا الجماهير الاهلاويه هتعمل ايه؟ بصوا حضراتكم ده الجمهور نازل لكنه هو نازل بيحتفل. يعني في النهايه 3 نقاط للمصري. لحد دلوقتي بنشوف بقى هل لجنه المسابقات هيبقى قرارها. يعني مش معقول. يعني مش والامن اهو الامن سايب الناس تنزل. صوره من بدايه اللقاء الجماهير والصوره اصدق تعبير قدام حضراتكم عشان